الترتيب الثاني، طبعا هذا المتسابق تحصل على جائزة مالية وقدرها 150,000 دينار ليبي. الترتيب الثاني وهو يهم الجميع في هذه القاعة، فلينتبه له كل الحاضرين، هو من دولة لأبنائها حب للقرآن الكريم، بها عدد كبير من حفاظ كتاب الله جل وعلا، نسأل الله أن يبارك فيهم وأن يحفظهم. وهذا الترتيب درجته 95.812، وهو من دولة بنغلاديش، المتسابق أبو طلحة عبد الرحمن. أبو طلحة عبد الخالق من دولة بنغلاديش، وتحصل على جائزة مالية وقدرها 200,000 دينار ليبي. الترتيب الأول الدرجة 98.287 من بلد المليون حافظ ليبيا، صهيب محمد عبد الكريم. وتحصل على جائزة مالية وقدرها 250,000 دينار ليبي. وللعلم يعني الشيخ صهيب اليوم ترك الامتحان النهائي في الشهادة الثانوية ليحضر معنا هذا الحفل، فنأمل من رجالات التعليم في بلادنا أن يعيدوا له هذا الامتحان، أو يجتاز هذا الامتحان بنجاح من غير أن يعيده. صهيب ترك الامتحان وجاء للمسابقة، ولن يضيعه الله جل وعلا، ولن يخذله رجال التعليم في بلادنا بإذن الله تعالى.